انت شو عم تحكي؟ شو عم بتخبصي؟ شو عم بتخبصي؟ مثل ما سمعتي يا خانم. جوزك كيف تأكد من هالخبرية؟ كيف؟ مو جنابك بعتيه يتطقص بالحارة؟ ايه ايه، راح وشاف الزينات والاحتفالات برجعة الزلمة. الكلاب اللي انت. مين هن؟ خرسي، ومالك علاقة، عم تفهمي؟ مالك علاقة. يا خانم طب انت شو بدك إذا الزلمة راح ولا رجع؟ نلع من وشي، نلع من وشي. حاضر حاضر. مصيبة مصيبة إذا كلام جوزها لسكينة مزبوط. لك شو هالحيوانات هدول؟ شو هالبهايم؟ كيف بيتركوه يهرب من بين إيديهم بعد كل هالعذاب؟ هيك بكل بساطة بيهرب من بين إيدين عشرات الجحاش. الله لا يوفقكم. لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.